ترتعد فرائسهم هلعا وخوفا ورعبا كلما تذكروا أن الصحراء الشرقية أراضٍ مغربية ستعود يوما لا محالة إلى وطنها الأم. نظام جزائري فاشل وجوقة كابرنات عجزة يرفضون الاعتراف بالحقيقة التي تؤكدها جميع المخطوطات التاريخية والأنثروبولوجية. بشار وتندوف، حاسي البيضة والقنادسة والتوات، أراضٍ اقتطعتها الجزائر الفرنسية من المملكة المغربية، فيما طالب المغاربة منذ 1953 وبصفة مستمرة باسترجاعها. فكانت المنطقة تشهد مظاهرات شعبية عارمة في كل من تندوف والعبادلة وتميمون وعين صالح وبني يونيف وبشار وغيرها برفع الأعلام المغربية وصور السلطان محمد الخامس، منادين بالعودة والانضمام إلى المغرب البلد الأم. وفي المرحلة الممتدة من 1956 تاريخ استقلال جزء من المغرب إلى 1962 تاريخ استقلال الجزائر، صمت المغرب عن مطالبته بصحرائه الشرقية حتى لا يربك ويشوش على الكفاح المسلح للإخوة في الجزائر. موقف تضامني دفع بالعديد من قادة جبهة التحرير الوطني الجزائرية إلى المطالبة بالسلطان محمد الخامس رحمه الله كملك لمنطقة المغرب الكبير بأكملها. في مقدمتهم فرحات عباس رئيس الحكومة المؤقتة الجزائرية الذي صرح قائلا خلال زيارته إلى الرباط: إن الجزائر هي المغرب، وإن تضامننا أبدي، وإن الصحراء هي مسألة تهم الجزائر والمغرب فقط، ولا تهم من بعيد أو قريب الاستعمار الفرنسي. هكذا تقرر تأجيل المطالبة بالصحراء الشرقية إلى ما بعد استقلال الجزائر، كما رفض محمد الخامس أي مباحثات في الموضوع من الرئيس الفرنسي دوغول الذي كان يفاوض سرا وعلنا الحكومة المؤقتة الجزائرية حول التنازلات المتبادلة بين الطرفين قبل الإعلان عن الاستقلال. إلا أن حساب الحقل لم يطابق حساب البيدر مرة أخرى، فمباشرة بعد استقلالها سنة 1962 قامت الدولة الجزائرية بضم الصحراء الشرقية التي انتزعت من المغرب، خارقة بذلك عهودها والتزاماتها المتضمنة في اتفاقية 6 يوليوز 1961. هذا التنكر للماضي أعقبه طمس كل الرموز والسمات التي تدل على مغربية المنطقة من طرف الجيش الجزائري، كما قتل العديد من السكان المطالبين بمغربيتهم في المواجهات بسبب رفضهم لاستفتاء تقرير مصير الشعب الجزائري المنظم من طرف فرنسا. وسبق لجورج سالفي الصحفي السابق في جريدة لوموند الفرنسية التأكيد في إحدى مقالاته أن مدينة كولومب بشار إضافة إلى مدينة تندوف هما مدينتان مغربيتان تاريخيا، يؤكد أنه إلى حدود سنة 1960 كانت أجور الجيش بتندوف تؤدى بالعملة المغربية، فيما ظل سكان هذه المناطق يؤدون الضرائب باسم السلطان ويرفعون الدعاء له في صلاة الجمعة، ينطقون الأحكام القضائية باسمه ويصومون مع المغرب. وإلى يومنا هذا لا زال بعض المغاربة يحتفظون بالأظرفة البريدية من تندوف تحمل طابعا بريديا مغربيا مختوما بختم مكتوب فيه بريد المغرب تندوف. لأجل كل ذلك يصر النظام الجزائري الفاشل على الاستمرار في دعم البوليساريو لإلهاء المغرب بقضية الصحراء، خوفا من إثارته لملف الصحراء الشرقية التي تمثل بالنسبة للجنرالات بقرة حلوبا ودجاجة تبيض ذهبا، لتوفرها على ثروات معدنية وطاقية تضاهي أكبر المناطق المنجمية في العالم، تذهب جلها إلى أرصدة شنقريحة وصحبه في سويسرا وبنما وغيرهما. هو ذا التاريخ الذي يستحيل محو أحداثه من الذاكرة، والحق مهما طال ركوده لا بد أن يعلو صوته ويسطع ضوءه، فلعل ضمائر البعض تستيقظ وترجع إلى جادة الصواب.